أحسنت ما شاء الله. أستاذ علي رضا رضاي ما شاء الله، أنت فنان ما شاء الله، أنت جواد ما شاء الله، أنت جيد ما شاء الله، صوت العالي ما شاء الله. فك رقبة أو يتيما ذا قرار أو مسكينا ذا ضرر الله والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى
بارك الله في حسن صوتك ما شاء الله الله बैठ जाए तशरीफ ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك وأما السائل وأما بنعمة ربك فحدث صدق جزاكم الله أحسن الجزاء